compétition elle est grande, mais on va aller match par match. On a gagné celui-là, on a marqué 3 buts, on n'a pas encaissé de buts, c'était très important. تصريح خطير من مدرب منتخب مالي في أول ظهور له بعد الهزيمة أمام المنتخب المغربي في كأس العالم للناشئين. يصدم الملايين. شاهدوا ماذا قال. لكن قبل أن نبدأ يرجى الإعجاب بهذا الفيديو وتعطير فمك بالصلاة على رسولنا الكريم في التعليقات. حقق المنتخب المغربي اليوم فوزا مستحقا وصعبا على مالي في مباراة شهدت روحا قتالية عالية وانضباطا تكتيكيا مذهلا. بعد نهاية هذه المباراة خرج مدرب منتخب مالي بتصريحات نقلتها شبكة أفريقيا سبورت قائلا: أود أولا أن أهنئ المنتخب المغربي على هذا الأداء الاستثنائي الذي قدمه. لم أرى مثل هذا المستوى العالي خلال مسيرتي التدريبية. منتخب المغرب قوي جدا، منظم وسريع، يمتلك قدرة رهيبة على التحكم في مجريات المباراة، وكل لاعب فيه يظهر مستوى عالميا لم يكن من السهل مواجهتهم أبدا. وأضاف قائلا: قبل المباراة كنت أعلم أن الخصم صعب، لكن بصراحة لقد فاقوا كل توقعاتي. أسلوبهم، انضباطهم، روحهم القتالية، كل شيء كان مذهلا، حتى الملعب كان بمواصفات عالمية. وتابع قائلا: كل مباراة يخوضها المغرب يظهر فيها بقوة وبعقلية احترافية تجعله فريقا مرعبا. أي خصم يحاول مواجهته سيجد نفسه أمام آلة كروية متكاملة لا تعرف الرحمة. المغرب اليوم يظهر أنه يتجاوز كل الحدود ويترك بصمته بوضوح. واختتم المدرب حديثه قائلا: أي فريق سيواجه المغرب الآن عليه أن يكون مستعدا لمواجهة قوة لا مثيل لها. المغرب اليوم لم يحقق فوزا فقط، بل وجه رسالة واضحة إلى جميع المنتخبات: تعلموا من هذه المباراة وراجعوا أنفسكم وافهموا نقاط قوتكم وضعفكم. لكن لنكن صادقين، المغرب أصبح قوة لا يستهان بها، وأداؤه اليوم سيظل محفورا في ذاكرة كل من شاهد اللقاء. وفي النهاية شاركونا رأيكم حول هذا الموضوع، ولا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا.